السلام عليكم، نهار الخير، نهاركم سعيد. كيف أحوالكم؟ إن شاء الله طيبين. نضال النعيم الصوفي، مؤسس مبادرة كوني كنداكا، برنامج الملكة السودان، والوصيفة الثانية برنامج الملكة. شكرا من القلب، شكرا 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 لكل الداعمين، شكرا فردا فردا، أصحابي، زملائي في العمل، أهلي، أسرتي، صديقاتي وزميلاتي وكل الداعمين. برنامج الملكة، ملكة المسؤولية المجتمعية، الوصيفة الثانية نضال النعيم، الوصيفة الأولى رهف هارون سوريا، والملكة أمان الجردي من لبنان. ال live ده مدته ما حتكون طويلة، زمنه ما حيكون طويل، هي تقريبا أقل من دقيقة، بس أنا حبيت أقول فيه لكل الناس شكرا لكم. أنا سعيدة جدا بدعمكم، سعيدة جدا ب كل الناس اللي واقفين معاي جنبا إلى جنب. ربنا يخليكم لي ويخلي لنا سوداننا، ودائما المرأة السودانية هي ملكة، وإن شاء الله يا رب دائما نقدم الأفضل بإذن الله تعالى. كل صديقاتي اللي كانوا معي في البرنامج، ما حقول متنافسات لأنه لا، إحنا ما بنتنافس في المسؤولية المجتمعية، لكن كل صديقاتي هن ملكات، ملكات تجاه مسؤوليتهم، تجاه كل مبادراتهم. ما في واحدة أقل من الثانية، ما في واحدة عملت حاجة إلا هي ومقتنعة بها، إلا هي وبتوصل رسالة عن طريقة. فالحمد لله على الحاجة اللي احنا وصلنا لها، والحمد لله على كل حال، وإن شاء الله بإذن الله تعالى متواصلين، سواء كان فزنا أو ما فزنا، ده الحقيقة أنا كنت دايما بقولها، بإذن الله متواصلين، وإن شاء الله القادم أجمل. شكرا، تحياتي نضال النعيم الصوفي، مع السلامة.